الكفتة ديال السرديل والفلفله، اول مرة غتشوفوها البنات، ولكن راه كتجي رائعة، صدقوني غتجربوها ان شاء الله عمركم غتندموا عليها. ولكن البنات ما تنساونيش من اللايكات ديالكم، كيعجبكم الفيديو كتبعوني كتقولوا لي خلي لي المقادير، انا كنحاول ندير معكم المقادير، ولكن les likes البنات ما كتشجعونيش بهم، باش ان شاء الله نعطيكم افكار جديدة في الطبخ وفي الحلويات ان شاء الله الرحمن الرحيم، وتشجعوني اكثر ندير فيديوهات كثيرة ان شاء الله الرحمن الرحيم. هنا كندير السرديل ديالي والفلفله باش نطحنهم. غندير عليهم العطريه ديال الحوت، العطريه ديال الحوت الثومه، التحميره، الكمون، القزبر حبوب، الخرقوم صافي، والقزبر والمعدنوس مدايرين هاشي صافي. غنزيد كلشي وغادي ندير معاهم نص حامضه معصوره، وغادي نطحن كلشي في الهاشوار. هنا كما كتشوفوا البنات الكفتة ديالي من بعد ما طحنتها غادي نديرها على شكل كويرات، راه كتجي حمراء في واحد اللون اللي زوين بزاف صافي. كندير كرات بحال هكا ونبدا نستفهم تنكملهم كاملين باش نديروهم فوق من الطاجين ديالي. كما كتشوفوا البنات عندي هنا تقريبا جوج بصيلات مشلضين مع 3 دروس ديال الثوم، غادي ندير 2 معالق ديال زويته العود، وغادي ندير 2 معالق ديال زيت المائدة ولا معلقه على حساب صافي. هنا غنديروا العطريه البنات اللي فيها الكمون والبزار والخرقوم والسكينجبير، راس معلقه ديال القرفه صافي، بابريكا كثيرة كندير معلقه كبيرة ديال البابريكا، كتعرفوا الحوت كيبغيها صافي. وغادي نديروا قزبر والمعدنوس تقريبا معلقه كبيرة اللي مقرد بطبيعة الحال صافي. وغادي نخلط كلشي على هذا الشكل. وهنا فين غادي نزيد هذيك اللي قلت لكم، الحاجة اللي قلت لكم غادي نضيفوها هي هاد شيبس بطاطا، البطاطا اللي رققتها مزيان مزيان، شوفوا كنقطعها رقيقه على هذا الشكل هذا، كنديروها هكا لتحت ديال السرديل ديالنا، كنبقى نستف فيها هكا بشكل دائري تنكمل البطاطا. هنا صافي ملي كملت التكوار ديال السرديل غنبدا نستفو هنايا في الطويجين ديالي. شوفوا تبارك الله كي كيجي. ودابا غادي نديرو زويتنات ضروري منهم البنات، خصوصا هاد الزيتون الاحمر والحامض المصير. نتمنى الوصفة ديال اليوم تكون عجباكم، تخليو لي في les commentaires شنو هما الوصفات اللي بغيتوني نبدا ن partager معكم ان شاء الله في هذا الصيف هذا، يعني الحوايج اللي كتبغيوهم بزاف نبقى نديرهم معكم فيديو فيما نطيب شي هو هكا صيفية ان شاء الله، نحاول انني ن partager ها معكم. شوية ديال الحامض المصير غندورو هكا على الطاجين وبالصحه والراحة. دابا غير واحد 5 دقائق ولا وصافي هو الطاجين ديالي غيكون واجد ان شاء الله. ها هو الطويجين ديالنا البنات من بعد ما وجد. نتمنى ان الوصفة ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها ان شاء الله الرحمن الرحيم، وبالصحه والراحة.